مطعم ومشويات سليمانية، مطعم عراقي بميونخ. خلينا ندخل جو ونشوف وش عندهم اكل اليوم، خليكم ويانا. هذا اول ما تدخل لازم تصعد بالطابق الثاني، هو بالطابق الاول. هاي عندهم المنيو مالهم، نص دجاجة وفاصوليا او باذنجان او شيشين، والباچة يوم الاحد. انا اعرف هنا يسوون باچة، حتى فطورهم عندهم. هاي فطور شديد، باقلة، خلينا نشوف الباقلة اذا موجودة. وهاي الوجبات اللي عندهم، يمكن سورية، وجبات سورية. الاكل السوري هم طيب، ان شاء الله المقطع الجاي سوري. حلوة حلوة هاي الصورة، كلش حلوة. وهاي وصينا باقلة بالدهن ويا الشاي من مطعم الكباب سليمانية موجود بميونخ. هسه خلينا ناكل ونعطيكم رايي، يعني ما انطي رايي هيك ببلاش، اذا ما الاكل يعجبني ما اقول لكم شيء.